السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن تفسير رؤية الميت يعطي فلوس للحي في المنام. المرأة المتزوجة التي تشاهد في الحلم إن الميت يعطيها القليل من الفلوس وكانت حزينة، فهذه الرؤية دلالة على أنها يجب أن تتوقف عن الأمور السيئة التي ترتكبها في حق نفسها خلال هذا الوقت. أما المرأة المتزوجة التي تشاهد في الحلم بأن الميت كان يعطيها الكثير من الفلوس وكانت سعيدة بها، فهنا دلالة إلى تخلصها من جميع الأمور المحزنة التي تمر بها في هذا الوقت. وإن كانت المتزوجة تشاهد أن الشخص الميت كان مقرب منها ويعطيها المال الكثير، إشارة إلى نجاحها في الحياة والقضاء على الفشل بإذن الله. والمرأة المطلقة التي تشاهد في الحلم بأن الميت كان يعطيها الكثير من الفلوس، دلالة على تخلصها من جميع الأحزان والأمور الجيدة التي كانت تمر بها. إذا كانت المرأة المطلقة تنظر في المنام إلى الميت وهو يضحك وسعيد معها ويعطيها مبلغ كبير من الفلوس، فهنا إشارة إلى بدء حياتها بشكل جيد في هذا الوقت. أما رؤية الرجل في المنام للميت يعطيه فلوس، إذا كان الرجل الحالم يمر ببعض المشاكل في حياته وكان في المنام ينظر إلى الميت وهو يعطيه الكثير من الفلوس، فهنا دلالة على تخلص الرأي من جميع المشاكل التي يمر بها في أقرب وقت. ورؤية الرجل في المنام إنه يبحث عن الميت لكي يعطيه فلوس، فيدل المعنى على خسارة سوف يشاهدها الحالم في حياته وينزعج منها. والمرأة الحامل التي ترى بأن الميت كان شخص مقرب منها ويعطيها القليل من المال وكانت تريد المزيد، فيدل على الأمور الغير جيدة التي تقوم بفعلها هذه الحامل في حياتها. المرأة الحامل التي ترى بأن الشخص الميت يعطيها الكثير من الفلوس، إشارة إلى الرزق الواسع والخير الوفير الذي سوف ترزق به بإذن الله. ورؤية الفتاة العزباء إن الميت يعطيها فلوس وكانت سعيدة، فيدل على نجاحها في حياتها خلال هذه الفترة. رؤية البنت العزباء بأنها تطلب من الميت أن يعطيها الفلوس، فهنا إشارة إلى تحقيق هدف ما كانت تريده بشدة. والعزباء الحالمة التي ترى بأنها كانت تجلس مع الميت ويعطيها الفلوس، فهنا إشارة إلى زواجها القريب بإذن الله تعالى من شخص جيد. والشاب الحالم الذي يرى في المنام بأن الميت يعطيه مبلغ كبير من الفلوس، فهنا إشارة إلى إتمام زواجه بخير وسلام في وقت قريب. أما الشاب الحالم الذي يبحث عن الميت لكي يطلب منه مبلغ مالي، فيشير المعنى على وجود أزمة مالية كبيرة يعيش فيها الشاب خلال هذه الفترة. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا من تفسير رؤية الميت يعطيني فلوس في المنام للعزباء والمتزوجة وللمطلقة وللرجل وللحامل. نتقابل في حلقة جديدة وتفسير جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.